السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنىكم تكونوا على خير وبخير، احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله الواجهة ديالنا اقليم تاونات، مدينة تاونات. ان شاء الله يا ربي نمشيو لبني وانجين. الناس اللي كيعرفوا البلاصة ديال بني وانجين مرنيسه، حنا غاديين في الطريق ان شاء الله، نطلبوا ربي يوصلوا على خير وبخير. حنا دابا في حياينه، هي البلاصة اللي كيقولوا لها حياينه قبل ما توصل لتاونات، باش كتخرج من فاس. هي حياينه، تحية للناس حياينه. غاديين اخوتي، كاين شوية ديال الصهد هنا، حرارة، شوية الحرارة كاينه هنا. نطلبوا ربي يوصلوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. نمشيو نشوفوا، نطلعوا البلاد، نشوفوا البلاد وصلة الرحم. ايوا اخوتي، هدي الدنيا، كل واحد فيه كاين شي طريق، اللي عنده شي بلاصة كيمشي ليها. دابا خوتي قربنا، دوزنا تاونات، دينا ديال تاونات دوزناها، حنا غنوصلوا لاسكار، قنطرة ديال اسكار. اللي كيعرف اسكار، الطريق اللي كتطلع لك تاما واللي كتطلع لعندنا حنا المرنيسه. خليكم اخوتي مع لا فيديو. دابا حنا غادي نوصلوا ال rond-point ديال اسكار بالضبط، كيتفرق فيه الطريق اللي عندنا المرنيسه واللي الطريق اللي كتطلع لك تاما. اخوتي بلادنا تبارك الله فيها الجبل. هذيك اخوتي اللي كتبان قبالتكم اللي هي داك الجبل، ديك هي كتامه. حنا كتامه كنخليوها على اليسار وكنطلعو حنا كنشدو الطريق ديال اليمين، الطريق ديالنا ديال المرنيسه. على اليسار هذيك هي الطريق ديال كتامه. اللي كيعرف هاد المنطقة هادي غادي يعرفني علاش كنهضر، على البلاصة اللي كنهضر عليها بالضبط. احنا خوتي وصلنا ال rond-point ديال اسكر. هاد الطريق هادي ديال اليمين هي ديال كتامه، حنا غنشدو الطريق ديال اليسار هي ديال كتامه، وهذيك اليمين هي اللي غنطلعو معاها حنا. بلادنا فيها جبل كلها تبارك الله، الجبل كتلقى كنتي غادية كيبانوا لك غير الجبل، فيها المناظر واعرة صراحة، منظر زويون. هذيك الغابة خوتي اللي كتبان قبالتي من لهيه، هذيك هي بوعادل، تما فين كاينه بوعادل. هذه الغابة، هاد الغابة هذه هي في كاين بوعادل، في كاين الماء، كيمشيو البلاصة اللي فيها الماء، فيها الماء تبارك الله. دابا الا مشيت لتما ونصور ونحط لكم. البلاصة كيدير هاد الغابة هادي تما في كاين بوعادل. تبارك الله زوينة ما شاء الله، شحال ديال الماء فيها وزوينه. بحال دابا هكا اللي بغى يطلع لها فيها ما يتشاف صراحة، تبارك الله ما شاء الله. الماء واجواء فيها زويونه، الخضوريه، الطبيعة. دابا اخوتي راه حنا قربنا لبني وليد. ها هي ورغه اخوتي، هذا هو الواد ديال ورغه. هذه هي بني وليد، هذه اللي كتبان دابا هي بني وليد. هذا هو الواد ديال ورغه، كتسمعوا بورغه، هذه هي ورغه. هذا هو بني وليد، راه هو السوق اللي هي كيبان هذاك ال village، هو السوق كيعمر بالنهار ديال الثلاث. هانتوما خوتي تبارك الله طبيعة. ايوا خوتي على سلامتنا، حنا وصلنا على خير وبخير، نزلنا دابا غادي نمشي ندوز ان شاء الله للدار، غادي ندوز من هنا قريب.